الثاني بقى في الانفراد اللي انا هتكلم فيه مع حضراتكم واللي متابعنا ماشي، وده خبر بالمناسبه مهم، يعني خبر مهم لجماهير نادي الزمالك اللي متابعنا خلال الاربع ايام بدايه الاسبوع ده. اعتقد كان يوم السبت او الاحد قلنا ان يوم الخميس اللي فات بالظبط حصلت مكالمه هاتفيه بين وزير الشباب والرياضه الدكتور اشرف صبحي مع رئيس نادي الزمالك مرتضى منصور السابق، الرئيس السابق لنادي الزمالك مرتضى منصور. مكالمه هاتفيه، مين اللي اتصل بالتاني؟ الدكتور اشرف صبحي هو اللي اتصل واتكلم معاه. وانا بفكرك بالكلام اللي انا قلته عشان هقول لك دلوقتي المفاجاه. قال له يا سياده المستشار انت مشكلتك في ايه؟ انت دلوقتي في حكم محكمه، فبعد اذنك الحكم يتنفذ، وانتوا بعتوا لنا جواب اللي احنا انفردنا بيه مع حضراتكم من 3 ايام يعني عرضناه لحضراتكم. فانا بقول لك اسمع مني، انت مشكلتك في الحجز على الارصده، مظبوط؟ قال له مظبوط. مشكله نادي الزمالك دلوقتي في الفلوس، مشكله في الحجز على الارصده. تمام؟ قال له طيب انا هحللك المشكله دي، هحاول ان انا احللك المشكله دي. قال له ازاي ومش ازاي؟ قال له سيبني احاول، بس انا طالب منك طلب بسيط قوي. اصبر شويه، التزم شويه، ابعد عن المشهد شويه، خلاص، وسيب الباقي عليا، يمكن ربنا يوفقني واحل لك المشكله بتاعت نادي الزمالك بخصوص الحجز على الارصده من قبل رئيس الزمالك الاسبق الاستاذ ممدوح عباس. قال له اتفقنا يا معالي الوزير، حاضر لما نشوف. طيب ايه الجديد بقى؟ الجديد ان وزاره الشباب والرياضه، تمام، لحد دلوقتي اللي هقوله لك ده مش قرار رسمي بس قريبا جدا ممكن يحصل. وزاره الشباب والرياضه هتعدل اللائحه الماليه داخل الوزاره، اللائحه الماليه الخاصه بكل الهيئات الرياضيه، المدرك فيها ايه الهيئات الرياضيه دي؟ الاتحادات والانديه. ايه هي اللائحه الماليه دي؟ هنعرضها حالا قدام حضراتكم. البند اللي هيتعدل عشان يقدر نادي الزمالك ياخد الفلوس بتاعته تتحول على الحته اللي انا هقول لك عليها دلوقتي، فركز معايا الله يبارك لك. ركز معايا اهو، خش معايا. ادي وزاره الشباب والرياضه اللائحه الماليه للانديه الرياضيه. اللائحه والبند رقم 6 او الماده رقم 26 تودع الايرادات بحساب النادي بالمصرف او المصارف الخاضعه لرقابه تمام البنك المركزي المصري الذي يتم اختياره من قبل مجلس الاداره، ويجوز فتح حسابات فرعيه في تلك المصارف لاغراض محدده تحت رقم اخر للعملات الاجنبيه وفي جميع الاحوال يجب اختار الجهه الاداريه المختصه بجميع جهات الايداع التي يتعامل معها النادي وارقام الحسابات، واي تغيير يطرأ عليه خلال شهرين على الاكثر، ولا يجوز في جميع الاحوال التهاون في تحصيل الايرادات المستحقه للنادي. نفهم بقى من كده ايه؟ يعني بص بقى، انت دلوقتي الحسابات البنكيه اللي بيعملها بتعملها اي هيئه رياضيه سواء اتحادات او انديه، لازم بتبلغ بيها مديريه الشباب والرياضه اللي تابع ليها كل نادي. يعني مثلا نادي الزمالك بيقول لمديريه الشباب والرياضه في الجيزه بعد اذنكم احنا دلوقتي هنفتح حساب بنكي في البنك الفلاني ورقم الحساب اهو بتاع، فبياخد الموافقه من مديريه الشباب والرياضه تقول لهم احنا موافقين خلاص افتح الحساب ده. كل دي طبعا ايه؟ ورق وحاجات مخاطبات رسميه. فبيفتح نادي الزمالك الحسابات دي، تمام؟ الاهلي مثلا يبلغ مديريه الشباب والرياضه بالقاهره، اي نادي مش عارف مثلا اتحاد اسكندري في اسكندريه، اسماعيليه في كده يعني، تمام؟ وبعد كده بيقدر نادي الزمالك بعد الحصول على هذا الاذن الرسمي انه يستقبل اي فلوس تتحوله على الحسابات دي، لانه واخد اجراءاته بشكل صحيح طبقا للائحه الماليه بوزاره الشباب والرياضه الخاصه بالهيئات الرياضيه. اللعبه بقى في اللي انا جاي اقوله لك دلوقتي. طيب هل حضراتكم شفتوا دلوقتي في اللائحه؟ اعرضوا لي اللائحه تاني. شفتوا اي حاجه ليها علاقه بالبريد المصري؟ في كلمه البريد اللي هي حسابات بريديه يعني،
في اي حاجه ليها علاقه بالحسابات البريديه ولا كله حسابات بنكيه؟ لا، حسابات بنكيه او مصرفيه. تمام. لكن الحسابات البريديه مش موجوده في اللائحه. هنا بقى النقطه، هنا النقطه. قريبا اصدار تعديل على لائحه الانديه الموحده من قبل وزاره الشباب والرياضه بتوصيه من الدكتور اشرف صبحي بان يحق للانديه ان هي ما تستقبلش بس فلوس على الحسابات البنكيه بتاعتها، لا كمان على الحسابات البريديه. فهنا يقدر نادي الزمالك انه يستقبل اي اموال بتتحول له او يحط فلوس عنده في حساباته البريديه بشكل طبيعي من غير ما يتم الحجز عليها، فبالتالي يقدر نادي الزمالك انه يصرف. وضحت؟ خدت بالك؟ فهمت التركه فين؟ فهمت اللعبه فين؟ وزير الشباب والرياضه الدكتور اشرف صبحي بيحاول يساعد. وقريبا هتسمعوا على الجزئيه اللي انا بقولها وعلى التعديل ده في اللائحه الماليه الموحده لكل الهيئات الرياضيه. تمام؟ فكده ده انفراد جديد انا بقوله لكم، وترقبوا حدوث الخطوه اللي قلناها لحضراتكم بشكل رسمي خلال الايام القليله جدا المقبله. فهنا كده يبقى اتحلت ازمه لنادي الزمالك، وده خبر سعيد لجماهير نادي الزمالك، بما ان الحجه دايما او السبب دايما عند المسؤولين في نادي الزمالك في الفتره الحاليه ان احنا يا جماعه محجوز على الارصده. فالوزاره بتحاول تساعد، واحنا هنا حكينا لكم كل الكواليس وهحكي لكم كمان كل الكواليس خلال الايام اللي جايه.